والله اليوم اعزل المنطقة لهسه ولا ربع محصل. شنو ما حد يعبر منا؟ اي هذا اجه، يا الله. السلام عليكم. قول ايش رايد؟ اريد اعبر منا. انطيني فلوسك واعبر. وما ليش اعطيك فلوسي؟ كان ما تعبر منا لو تموت. شنو بكيفك ما اعبر؟ ولا كان دايخ ريشي تحكي وياي هيك اليوم علك راسك تكسر. اخ راسي، اخ ظهري، اخ ابوي، اخ اخ, أخ. اليوم ما هديك اذا ما تدوخ وتفقد الوعي. شنو هذا مستهتر ساد الطريق؟ والله اليوم الا نبتلي بيه. غير يطلع طاهر. شلونك طاهر؟ هاي شنو حياوي؟ ايش بيها عينك؟ اتعاركت. ويا من اتعاركت؟ دايخ ريشه ساد الطريق وتعاركت وياه وكتدني. وشنو هذا دايخ مستهتر؟ امشي خل كتلان وياك. بس انتظرني، خل اجيب السلاح واجي، والله اليوم الا اكسر رجلي. لا طاهر بدون سلاح، خلينا ناخذ توازي ونروح له. يلا امشي. يا زلمة يعبر منا، يلا وين الزلم؟ ادي اشوفهم. هذا هم رجع علي، اليوم ما اشرب من دمه.